السلام عليكم. كما راكم تشوفوا معايا، هذه هي الشيمة تاع الاسانسور بالاردوينو، باسكو بزاف فيكم يسقسوني يقولوا لي عطينا الشيمة والبروغرام. دونك غادي ندير بوسيبل تاعي باش نفهمكم هاد الشيمة كيفاش راهي تخدم، ونشوف سي بوسيبل باش نفهمكم بروغرام تاني، نفهمكم في البروغرام واش اللي نقدر عليه. دونك في الشيما عندي كيما راكم تشوفوا هنايا اردوينو ميغا. عندي هذا البرومي سيركوي باش تاع الموتور اللي يطلع الاسانسور ويهبطه. عندي هنايا آه هذا الدوزيام سيركوي تاع تاع الموتور اللي يحل الباب ويبلعه. دونك كي يطلع الاسانسور لكاش ايطاج، خص الباب يتحل، من بعد تبلع الباب باش يروح الايطاج اللي موراه. هنايا عندي لي بوطون تاع لي زيتاج. دونك هادو لي تروا بوطون غادي يكونوا كاين او ميم طون داخل في لاكابين تاع لاسانسور، او ميم طون برا في شاك ايطاج يكون كاين بوطون. هادو هنايا دي سويتش ديفرنت كورس تقدروا تقولوا، باش ديتاكتو واش من ايطاج راه فيه لاسانسور. هذا هنايا باش يديتاكتي، هذا سويتش باش يديتاكتي الباب كي يتحل ويتبلع. عندي هنايا هادي افيشر سيت سيغمون، تقدروا تبدلوها ديروا ليكود كريستال ولا افيشر كيما تبغوا، ماشي بروبليم. باسكو كي نوريلكم بعد البروغرام تعرفوا بلي تكون نديرها في فونكسيون وحدها. دونك تقدر تبدل هذيك الفونكسيون صوالح يبقوا عادي ما يتاثروش. وعندي هنايا التيرمينال، هذا فيرتوال تيرمينال باش نشوف اللوك تاع واش راه يصرى، واش من ايطاج، واش نكليكا بوطون، واش من ايطاج رانا فيه الباب راه يتحل يتبلع اكسيتيرا. دونك غادي نديماري سيميلاسيون كما كنت تشوفوا. فوالا هاي لوك، رانا في نيفو 1 ليفلز تو جو 000، معناتها ايطاج ما فيهش ما كان حتى واحد ابي على البوطون. ايطاج 2 نفس الشيء، ايطاج 3 نفس الشيء. دونك لو كان ابي على البوطون 1 كما كنت تشوفوا، باسكو رانا في الايطاج 1، كي نابي على البوطون 1 غادي يتحل الباب وين يحبس. منين يوصل لافا غادي يديكلونشي الفان كورس هادي. دونك يحبس ندير لاعب، من بعد يعاود يتبلع، راكم تشوفوا هنايا كلوزين دور. دونك كي يوصل لافا يتبلع صافي، ستوب كلوز. دونك ايماجيني دو بيرسون يكليكو او ميم طون على البوطون تاع ليطاج 2 و ليطاج 3. دونك اون فوا يكليكي عليه غادي يبدا يطلع لاسانسور وانت يحبس منين يديتيكتي بلي راه في الايطاج 2. دونك هنايا سويتش 2 ديتيكتي بلي راه في الايطاج 2، دونك يحل الباب. نفس الشيء يدير لاي، من بعد يبلع الباب. ايماجيني في هاد هنايا واحد كليك على البوطون 1. دوك راكم تشوفوا معايا هنايا اشاك فوا واحد يكليكي على نيفو يتحل. كليكي على النيفو وهو مازال في النيفو 2 يعاود الباب يتحل اوتوماتيكمون ويعاود يتبلع. دونك ديتيكتو بلي راه تبلع، سي بون. جوين اب باسكو ديجا باسكو راه كان لتحت وراه طالع الفوق. دونك يوصل نيفو 3 يتحل، يديتيكتي الباب. نفس الشيء في الفانت كورس تاعي كان ديكلونشيه مانيوالمون، من بعدها يعاود يهبط نيفو 2 ما فيه حتى حاجة. نيفو 1 فوالا يحل الباب ويعاود يتبلع. دونك هذه هي اون برانسيب الفونكسيوناليتي تاع لاسانسور تو سامبلومون يعني. فوالا دوك نروحو للبروغرام رابيدمون.
البروغرام انا راني مقسمه لي بارتي. بون، عندي بارتي تاع الديسبلاي ديجيتال، بارتي تاع لي ديتيكتور ولا ليميت سويتشرز ولا لي سويتش، عندي السيركوي تاع الموتور اب و داون، عندي لي بوطون تاع لاسانسور، وعندي هنايا الكلوز والاوبن تاع الباب. دونك نبداو بهاد البارتي تاع ديسبلاي ديجيتال. نجي هنايا، هاي ليك لا بارتي تاع سيت سيغمون. فوالا هذه هي. دونك واش راني داير فيها؟ راني مروليهم من لي بين 22 حتى ل 28. دونك هادو من 22 حتى ل 28 هما لي بين ديجيتال تاع لي سيت سيغمون. فيها دو فونكسيون، عندي ديسبلاي ديجيت النيت هي اللي انيسياليزيها في السيت اب تاعي، هي اللي راكم تشوفوا فيها هنايا، هذه هي. دونك هنايا انيسياليزيهم لي بوطون تاعي، نديرهم كل نديرهم اوتبوت. عندي هنا هاد دوزيام فونكسيون هي اللي تكتب. دونك منين يكون نيفو 1 ونكتب لها ديسبلاي افيش ديسبلاي ديجيت، دونك غادي ديتيكتي شنو النيفو وتافيشي ليه على حسابه. وعندي هذه تروزيام فونكسيون باش تطفي كلش. دونك اشاك فوا ندوموندي باش نافيشي لازم نطفي كلش، من بعدها الالغوريثم سامبل باش نافيشي ليطاج اللي راني واصل فيه. عندي دوزيام بارتي هي ليميت سويتشرز. دونك ليميت سويتشرز تبدا من هنا كما راكم تشوفوا. عندي كات سويتش، طرو سويتش تاع لي زيتاج وسويتش تاع الباب. لي سويتش تاع لي زيتاج وتاع الباب كل نديرهم ريزيستانس انترن باش ما ناجوتيش على ريزيستانس. بالك راكم شفتوا في الشيما مانيش كاع داير ريزيستانس باسكو ما احتاجهاش، لانه الاردوينو ديجا فيها ريزيستانس انترن، دونك نخدم بها ديريكتومون. وهذا الفونكسيون البيزار هنايا ما هي بيزار لا والو، اون برانسيب هي فونكسيون سامبل. لي بين هادو على خيرتهم 2 3 بعد 18 و 19 باسكو فيهم فونكسيوناليتي تاع انترابت. الاردوينو ميغا فيها 6 لي بين تاع انترابت اكسترنال انترابت. دونك هنايا لو كان نجي نشوفو هاي ليك عندي هاي ليك بوطون 2 انترابت 4، وهذه هنا انترابت 5، وهاي ليك هنا انترابت 0 1 2 و 3. دونك انا راني نخدم بالبوطون 2 و 3 18 و 19. دونك كيفاش تخدم؟ توت سامبلومون غادي ندير اتاتش انترابت، من بعد ديجيتال بين تو انترابت. شهو البين اللي ندير له انترابت هو هذا سويتش 1، دونك سويتش 1 هو راه في البين 2. الفونكسيون اللي يديرها وينتا يدير انترابت. دونك هنايا في هاد لوكا راني ندير رايزين يعني منين ما يكونش فيه كورون ويولي فيه كورون. في هاد لوكا كيما راكم تشوفوا هنايا، في هاد لوكا كيما راكم تشوفوا هنايا. دونك هنايا راه ما فيهش كورون، كيولي فيه كورون بهاد الطريقه، ستادير يكون ولي مع الجرام هنايا
يصرى هاد الانترابت. هاد الانترابت واش يدير؟ نجو هنايا هايليك فلور وان ريتش. في الفلور وان ريتش اش دير؟ عندي هاد الفونكسيون فلور ريتش تبعت لها زيرو لانها في الايطاج زيرو. بون انا كي نقول لك ايطاج برومي ايطاج معناتها رانا في الايطاج زيرو، لانه في الانفورماتيك الحساب يبدا من الصفر ما يبداش من الواحد. دونك هنا واش يدير؟ عندي هاد الفاريابل تاع الليفل اللي راني فيه ليطاج، وهذا الفي هو اللي نبعته له. دونك يبعته له يشوف اذا كاين واحد غادي يستدير كيما هنا كنا نشوفو واحد كليك على البوطون ان و لاسانسور راه مهبط، كي يلحق النيفو ان غادي ديتيكتيه. دونك واش يصرى؟ اذا كاين واحد ديجا كليك على النيفو ان غادي يدير ستوب موفين، غادي يحبس وغادي الليفل ستوغو تاع زيرو يرجعها زيرو. هنا انا راني خادم بالان والزيرو، يا فري زيرو يا فو. ويافيشي لي ليفل انفورميشن. هو الليفل انفورميشن هما اللي كنا نشوفو فيهم في السيمولاسيون. دونك هذه هي الليفل انفورميشن. دونك نشوف معايا هنايا باغ اكزومبل ايطاج 2 نكليكي عليه رايح منين يديتيكتي بلي راه في الايطاج 2 غادي يحبس. دونك انيورو تاع يحل الباب بصوالح الاخرين باسكو دوك نرجعو لهم. دونك هذا واش يديروا لي زانتيرابت تاع لي زيطاج هادو ثلاثه. الانترابت هذه تاع الدور سويتش تاني نفس الشيء، تحبس الباب سواء كان يتحل ولا كان يتبلع. لي دو غادي يديرهم اوف يحبس الباب. اوكي بيان سور عندي هذه ليميت سويتش انيت هي اللي نحطها في السيت اب تاعي، وهادو نخدم بهم. من بعد عندي هذا السيركوي تاع اب و داون فيه دو بين اب و داون 9 و 8. دونك شوفوا معايا هنايا 9 و 8 راهم رولي مع هذا السيركوي 9 اب هنايا و داون هنا. دونك هادو زوج تاع لي بين نديرهم اوتبوت. كي نبغي نروح اب ندير داون لو والاب والديجيتال اب نديرها هاي، وندير هاد الفاريابل موفين نديرها ترو. نفس الشيء في الداون فقط نعكس، ندير بين اب لو والبين داون هاي. كي ندير ستوب موفين دونك موفين نديرها فورس، لي بين لي دو نديرهم لو وهنايا نفتح الباب كما كنتو تشوفوا معايا. هنايا كي نلحق الايطاج ندير ستوب موفين هي اللي تحل الباب. دوكا غادي نرجعوا لهذو لي بوطون من بعد. نروحوا للسيركوي هذا تاع يحل الباب ويبلع. دونك نفس الطريقه كما درنا السيركوي تاع يطلع ويهبط، نديرو السيركوي تاع يحل ويبلع. دونك بين مود اوتبوت عندي هادو لي فاريابل تاع كنترول نخدم بهم. هنايا دور كلوزين فولس، دور كلوزد فولس، وندير كلوز بين لو، ديجيتال اوبن بين هاي. هنايا دور اوبنين، دور كلوز ترو، دور كلوزين ترو، اوبن بين لو وكلوز بين هاي. وكي نحبس الباب هنايا نخدم بهذوك لي فاريابل تاع الكنترول. دونك عندي هنايا نديرهم لي بين لي دو نديرهم لو بعد. شوف اذا الباب كان يتبلع معناتها دور اوبن فولس، قطعش اوتوماتيك مصير الباب ما راش يتبلع.
دور closing false باسكو سي بون حبس ما راهش يتبلع. دور closed true صافي راه تبلع. اذا كان هذه في حال الكار يمكن كان الباب يتبلع، من بعدها نعطيه الاوبسيون باش الاسانسور باش يطلع لفوق ولا يهبط لتحت على حساب واش. مي اذا ما كانش الباب يتبلع معناتها اوتوماتيكمون كان يتحل. دونك كي يكون الباب يتحل غادي نديره دور اوبن. هذا ممكن تو سامبلومون نقدر ندير كلوزين فولس وهادو بصح ما يهموش. هادو هما السيكو تاع كلوز و اب و داون. دونك تبقى لي تاع الموفمون و لي بوطون. دونك نهضروا على لي بوطون. هادو لي بوطون تاني هما انترابت، بصح هادو ماشي انترابت نورمال، هادو اتاتش بين انترابت. دونك باش خدمت بهاد الاتاتش بين انترابت اجوتيت هاد ليبراري بين تشينج انترابت هي اللي راني نخدم بها. دونك تخدم بنفس الطريقه، الفرق الوحيد انه ما فيهاش رايزين ولا باسكو الانترابت اكسترنال انترابت فيها بزاف لي زوبسيون، بصح الشينج بين انترابت فيها غير تشينج، يعني يكون بوزيتيف يولي نول ولا يكون نول يولي بوزيتيف، هذا ما كان. دونك مي الخدمه تاعتهم نفس الطريقه. دونك هنايا الديجيتال بين تو انترابت ليفل بوطون 1 ليفل بوطون 1 هو سيكون 3. الفونكسيون اللي يديرها كي يصير تشينج. دونك هذه هي الفونكسيون. دونك انا واش نشوف اذا كان الليفل 0 وما راحش يتحرك هي غادي يفتح الباب. اذا كان ابارسا غادي ياجوتي الليفل 1 الطابلو تاع الليفلز تو جو. دونك يروح الليفلز تو جو 0 يديرها 1 ولا ترو، بعد يافيشي لي زانفورماسيون ويلونسي الفونكسيون تاعو. نفس الشيء بالنسبه للنيفو 3 والنيفو 2. الفونكسيون تاع الموف شويه كتاني. دونك اذا كان الباب مبلع هي اللي تتحرك، اذا كان الباب مش مبلع ما غادي يدير حتى حاجه. وهنايا عندي coming from level. دونك واش من نيفو راني جاي منه. دونك كي نكون في النيفو 1 ولا النيفو 2 ولا باش نعقل عليها علاش. دونك نشوفوا مع بعض علاش. دونك هنايا في كي يكون عندي النيفو 0 يكون كي نديتيكتيف لي راه في النيفو 0 ويكون عندي نيفو 1 بوزيتيف ولا نيفو 2 بوزيتيف، دونك غادي نديرها اب اوتوماتيك. وكي نكون في النيفو 2 يعني راني في الايطاج 3 ويكون عندي نيفو ليفلز تو جو 0 والان بوزيتيف، دونك غادي نقراو داون اوتوماتيك. مي البروبليم توقع منين نكون في النيفو 2. دونك في النيفو 2 يخصني ديتيكتي اذا كنت طالع ولا هابط باش نكمل. دونك شوفوا معايا، اذا كنت في النيفو 2 اللي هو 1 وعندي واحد لتحت في الايطاج برومي كليكا على البوطون، شندير؟ غادي ندير تيست. اذا كاين واحد في النيفو 2 يعني في الايطاج 3 وانا كنت جاي من نيفو 0 يعني كنت في الايطاج 1 ديجا، نزيد نكمل نروح اب. اذا كانت واحده من هادو زوج فوق عندها نروح داون. واذا كنت في النيفو اذا كاين واحد في النيفو 2 دونك غادي اوتوماتيكمون نروح اب ونونجستري ونكونش. دونك هذا هو البروغرام تاعنا تو سامبلومون. عندي برك هنا في اللوب لين يكون دور اوبن وماهوش يتبلع
اي ندير ديلاي باش نبلع به. دونك هنا هذا الديلاي نتحكم فيه، يعني نتحكم فيه كما نبغي. دور ديلاي نجي هنايا انت دور ديلاي يساوي بس. دونك بهاد الطريقة، نتمنى تكونوا فهمتوا واستفاديتوا شوية. دونك إذا كان عندكم دي كاستيون ولا ما كاينش مشكل، تقدروا تسألوني في أي وقت. السلام عليكم. ميرسي.